السلام عليكم اخواتاتي البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير واحسن الاحوال. اليوم جيتكم بواحد الوصفه تاع لي شونسون، هي المملحات يجوا ملاح في الطاجين. حبيت نشارككم اليوم، ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. نبداو بالمقادير. نبداو. عندي هنايا حبه تاع البيض، عندي هنايا حليب بودره اللحظه، هنا عندي زوج مغارف تاع خميره ومغرف تاع السكر درتهم في ماء دافي راهم طلعوا كيما راكم تشوفوا هنايا. وعندي هنايا ملعقتين يعني تقريبا من الزبده ذائبه، عندي مغرف خل، عندي هنايا شويه زيت قدر فنجال ولا فنجال زيت ولا نصف كاس تاع زيت، والملح بطبيعه الحال ما ننساوهش. نبداو. وعندي هنايا ما ننساوش الفارينه، عندي هنا 700 غرام تاع فارينه. نحط كاع المكونات في هذا الطحين تاعنا اللي هي الفارينه. نبداو نحطوا بالحوايج البودره كيما هذا الحليب بودر. نديروا الملح تاعنا، ملحو حسب الحاجه، حسب الرغبه وحسب الحاجه. نديروا هنا حبه تاع البيض تاعنا هذه، نديروا هنايا الخميره تاع الخبز الفوريه مع السكر هنا والماء دافي، هنا راهي طلعت مليح. ونديرو هنايا نصف كاس تاع زيت، تقريبا نصف كاس تاع زيت ولا اقل شويه. نخليهم يدوروا في العجانه في البيتخان تاعنا. ومن بعد راني نسيت هنا مغرف تاع الخل اللي معودتكم عليها، ودوكا نديرهم في البيتخان يدوروا. ومن بعد في الاخير راح نحطوا عليها الزبده الذائبه. وهنا اخواتي كي تتعجن لي مليح كاع العجينه ولميتها بالماء دافي، راح نزيد لها في الاخير نضيف لها هذو زوج مغارف تاع زبده ذايبه، تكون ذايبه وبارده بطبيعه الحال. نخليها تتعجن شويه يدخل فيها هذاك ليدام، ومن بعد نحبس البيتخان تاعي ونغطيها ونخليها تتضاعف الحجم تاعها وتريح، ونرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. وهنايا البنات راني عجنتها مليح ودرت لها هذاك الزبده اللي قلت لكم عليها الذائبه، راح تعطيها هذيك الزبده الذائبه في الاخير راح تعطيها قرمشه روعه رائعه. نتمنى منكم كاع تجربوها، راح تلاحظوا الفرق بين انكم تديروا الزبده ذائبه في الاخير، راح تجيكم رائعه حقا رائعه. يعني نخليكم دوكا نخليها تتضاعف الحجم تاعها وتريح العجينه تاعي، نغطيها ونروحوا نمروا للطريقه المواليه في الحشو ان شاء الله. وهنايا اخواتي البنات راني كيما راكم تشوفوا هنايا قليت زوج حبات بصل صغار فقط، يعني قليتهم قطعتهم صغار وقليتهم هنايا باش ندير الحشو تاعي. نقليهم في شويه زيت وندير الملح فوق هذاك البصل تاعي ونقليهم حتى يذبالوا مليح، ونروح نحط لهم الطماطم تاع الحبه اللي سكرفشتها. هنا اخواتي راح نضيف لها اللحم مفروم، يعني الحشو يبقى اختياري ليكم، يعني اللي عندكم في الدار قادرين تحطوا فيها طون تاع زيت، تحبوا غير فطر وحده، تحبوا صوص طوماط غير مع الزيتون والجبن، يعني انتم واش عندكم في الدار وكل واحد وظروفه، يعني كل قدر ومقدوره. هنا عندي درت اللحم المفروم، راح نزيد من بعد كي يطيب لي كاع داك اللحم المفروم راح نضيف له الطماطم تاع الحبه، ندير له شويه ملح وشويه فلفل اسود. عندي الملح شويه، عندي الفلفل الاسود، وراح نكمل باقي المكونات فيما بعد. خليت داك البصل واللحم المفروم يتقلاو لي، وراح نطيب شويه شامبينيون في شويه زبده، شامبينيون الفطر يعني اللي اختياري، يعني اللي عنده، اللي ما عندوش معليش. انا بما انه عندي ضياف راح ندير الفطر تاعي، راح نقليه بشويه زبده وندير له شويه فلفل اسود وشويه ملح فقط، مش لازم الملح، يعني نقليه مليح وراح نرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. وهنا كي طاب عندي كاع داك اللحم مع البصل راح نزيد له طماطم مسكرفجه حيتها في الميكسور مع زوج سنينات ثوم كما راكم تشوفوا. نخليهم يزيدوا هما يتقلاو وطيب ديك الطماطم، نغطيها ونرجع لكم فيما بعد.
وهنا اخواتي راه الطماطم تاعنا طابت، راح نضيف لهم هذاك الفطر اللي قليته في شويه زبده والملح والفلفل الاسود عفوا. راح نزيد نضيفهم مع بعض كما راكم هنايا تشوفوا، ونضيف داك الزيتون اخضر مقطعاته في يعني رقيق بزاف. راح نضيفه كذلك لهذا الحشو، يعني كما قلت لكم الحشو يبقى اختياري. راح نزيد نخليهم يطيبوا شويه ونرجع لكم. وفي الاخير اخواتي راح نضيف هنايا يعني اختياري كذلك، يعني 2 حبات من البيض، يعني فيفتهم وقطعتهم هكا رقيق، وهنايا المعدنوس في الاخير. راح نخلط مع بعضهم، نطفي النار وراح نخلطهم مع بعض يتجانسوا. راح تجي هاد لاصوص يعني هاد الحشو رائع جدا، يعني وانتم مش عندكم في المنزل يعني حتجي اكيد مليحه. هنا خلاص الحشو تاعي تقريبا وجد. طفيت عليها كاع، وكي طفيت عليها كاع النار راح نزيد لها ملعقه كبيره من الجبن الذائب، يعني اختياري باش تعطيني طعم غني فقط. يعني راح نخلطهم مع بعض، راح تعطيني طعم روعه. يعني ذاك الجبن راح يذوب في وسط هذاك الحشو تاعنا، وراح تعطيني مذاق رائع يعني وغني. نتمنى منكم تجربوها. يعني خلاص هنا الحشو تاعي وجد لي. راح نمر للعجين تاعنا ونطلع عليه كيف راه داير. وهنا العجين تاعنا راه ضاعف الحجم تاعو، شوفوا كيف راه ضاعف. راح نديرو كويرات نلوزو في بلا تاعي ونرجع لكم من بعد ان شاء الله. راح نمر هنايا خليت لاصوصاي خلاص وجدت لي تاع لي شوصو، والعجين ثاني وجدت لي يعني كورتها. راح نمر حندير الحريره هنايا تاع الشوفان. اليوم راح نبدل ندير تاع الشوفان. راح عندي هنا البصل وفصوص من الثوم. عندي هنايا البوكي تاعي تاع الحشيش اللي قلت لكم عليه، هو شويه من القزبر والكرفس. عندي هنايا كيما راكم تشوفوا راني مزروبه، درت كلشي مع بعض. عندي الجزر، عندي حبتين طماطم، عندي حبه تاع بطاطا، عندي حبه تاع كورجات، وهذا مكان نحطهم مع بعض جميعا. راح نحط لي زيبيس تاوعي، هي الملح، حسب الرغبه اكيد. عندي هنا شويه العكري الحلو، عندي شويه مسكنجبير ما نكثرش. خلاص هادو هما التوابل اللي راح نديرهم فقط. ندير شويه زيت، نديرو فوق النار. نزيد هنا شويه راس الحانوت، شويه فقط، ملعقه تاع قهوه. نديرو فوق النار ونمرقهم بالماء يكون يغلي باش نربح الوقت. وكما راكم تشوفوا هنا اخواتي راح نرش طاوله العمل بالفرينه، وراح نحط هذوك الخبزات اللي كورناهم، وراح نحلهم بالحلال بطبيعه الحال باش تسهل لي الخدمه. ما تخفوش العجينه بزاف في العجن، وما تزيروهاش بزاف باش تجيكم مليحه، تجيكم خفيفه وهشيشه وما تغبنكمش في الحلال. راح نحلها هكا تقريبا مستطيل او دائره كيما تحبوا، خاطر راني من بعد راح نقطعها كيما نحب انايا. راح نحط الحشو تاعي، قليل من الحشو تاعي كيما راكم تشوفوا هنايا. بما انه رمضان راه جاي راح نحط شحال من وصفه تاع مملحات، سوفلي ولا لي شوصون، ولا راح ندير هنايا كمستطيل باش تجيني الحبه مليحه وتجيني ظريفه وشكلها مليح.
راح ندير قليل من الجبن الكريمي. هذا الجبن راني خدمته في الدار كاش نهار، يعني ندير لكم عليه فيديو ان شاء الله، راه نجح لي وان شاء الله راح نشاركه معاكم، ندير فيديو ونحطه ان شاء الله في الايام المقبله ان شاء الله بمناسبه رمضان، يعني نسحقوا الجبن في المنزل. راح ندير هنايا الجبن هذا ويجي كي يطيب يجي يعني ذايب، يجي روعه، يعني جربته ونجح لي الحمد لله. راح نقفلها من الجهتين وندير لها هكا كذلك، يعني بسيطه ماهيش ما تسحق لا مول ولا يعني اختراعات ولا حتى حاجه. راح نحطها في الطاجين تاعي يعني بلا ما تطلع ولا خاطر طلعت خطرتين. راح نحط الطاجين تاعي يكون حامي ونرجع لكم ان شاء الله. راح نعاود كاع هذوك الحبس، راح ندير شحال من وحده نحطهم يطيبوا ونرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. ما نغفلوش عليهم. وراني هنايا كي طابت لي من الجهتين راح نطيبها من هذو الجوانب، ما نخليهمش خضر، نقلب فيهم ثم راهم يطيبوها بالخف، يعني ما يتعبونيش. ونديرهم في الفور، تقدروا ديروهم في الفور يجوا تاني هايلين، بصح انايا يجوني هنا كما راكم تشوفوا فيا هنايا راني نقلب فيهم ونطيبهم من الجوانب كذلك. راح نكمل كاع هذوك اللوزات التوعي الكويرات نطيبهم ونرجع لكم في صحن التقديم من بعد ان شاء الله. وهنايا اخواتي راهي كيما تشوفوا هنا الحريره راني طحنتها وراهي تغلي. راح نضيف لها خلاص كي تكمل نطحنها كامل، راح نضيف لها شويه شوفان راح يعطيها طعم كاع مختلف ويجي خفيف على المعده ويجي رائع. نتمنى منكم تجربوه. راح نعطيكم هذا، يعني ممكن كاين اللي يسمع به وكاين اللي ما يسمعش به هذا الشوفان، يعني كاين اللي يعرف له يعني موالف يشريه وكاين اللي مش موالف. انا من الاحسن يعني نتمنى منكم تشروه، يعني مليح خاصه في رمضان، خفيف على المعده مليح. راه يجي كيما هادو يجي من العلبه كيما هكا، وكاينه العلبه هذه كاينه تجي كيما هاد العلبه كويكر، يعني هذه تجي افضل. بصح يعني في كلا الحالتين راه مليح. نتمنى منكم كاع تجربوه، راح يجي روعه في رمضان. يعني نتمنى منكم، انا هذا واش نفوت رمضان غير بهذا الشوفان، ما استغنيت على الشوربات كامل استغنيت عليهم. راح ندير هنا 3 ملاعق على حسب بنتيه واش درتي في الكونتيتي تاعك، يعني الكميه تاعك تاع الحريره. يعني كي طحنت هنا خضره تاعي كامل يعني وخليتها تغلي، يعني ضفت لها 3 ملاعق فقط يعني من الشوفان. راح نخليها تغلي برك فقط 5 دقائق. والى حبيتي ضيفي لها الحمص الحار او القزبر يعني والدبشه انت حره، يعني هنا عندك الاختيار. راح نرجع لكم فيما بعد في صحن التقديم ان شاء الله. والان اخواتي كما راكم تشوفوا هنايا وجدت عندي الحريره، راهي جات ما شاء الله، راهي تشهي، جات روعه، تجي خفيفه. جربوها ومش راح تندموا اكيد. وهنا السوفلي هذو اللي خدمتهم راح يطيبوا بالخف ويجوا خفاف ويجوا ما شاء الله. هما ثاني راح نقسم لكم حبه، شوفوا كيفاه يجوا، يعني جات رقيقه وجات روعه. شوفوا الحشو يجي ثاني روعه بزاف بنين ويجي خفيف. هذه ديروها ان شاء الله في رمضان، يعني راها قريب باذن الله. ربي يبلغنا اياه واياكم. ان شاء الله يعجبكم الوصفه تاع نهار اليوم اللي هي الحريره تاع الشوفان والسوفلي تاعي تاع الطاجين. يعني نبدلوا ماشي فقط دائما في الفوغ نخدموه، نبدلوا يعني كل مره كيفاه نخدموه باش ما نملوش هذاك الماكله تاعنا. نتمنى منكم تعجبكم هذه الوصفه تاع نهار اليوم. الى عجبكم الفيديو دعموني واشتركوا معايا، خاصه اللي زارتني لاول مره. الى اللقاء اخواتي البنات، الى فيديو اخر ان شاء الله.